أنتقل إلى مراسلة المملكة عنود إرشادات من العاصمة عمان. عنود، أهلا بك. ساعة وأكثر مضت الآن على فرض حظر التجول بعد انطلاق صفارات الإنذار والإيجاز الأخير لوزير الدولة لشؤون الإعلام أمجد العضيلة تحدث بأن الحظر المواطن من سيحدد مدة هذا الحظر بالتزامه بالحظر وعدم الخرق. كيف تبدو الصورة الآن في العاصمة عمان؟ نعم عبد الله، يعني كما ذكرت عقب إطلاق صافرات الإنذار في شوارع العاصمة عمان وفي مختلف مناطق ومحافظات المملكة إذانا ببدء حظر التجوال التام والذي يفرض منع التنقل والحركة للمركبات والمواطنين على الطرقات باستثناء يعني من يملكون تصريحا يخولهم من ذلك وإغلاق كافة المحال التجارية. يعني أثناء وصولنا إلى هنا ونحن في منطقة الدوار الثاني بدأنا نرصد حركة شبه معدومة للمركبات والمواطنين على الطرقات، بدأت تتلاشى شيئا فشيئا عقب إطلاق صافرات الإنذار في مختلف شوارع العاصمة عمان. يعني عبد الله، كما سترصد لكم الكاميرا، هناك حركة شبه معدومة للسيارات وللمواطنين على الطرقات باستثناء يعني من يملكون تصريح وتقتضي طبيعة عملهم غير ذلك، بالإضافة إلى أن هناك انتشار كبير للأجهزة الأمنية ولقوات جيشنا الباسل، وهناك العديد من نقاط الغلق التي تقوم الأجهزة الأمنية من خلالها بمعاينة تصاريح المركبات التي تتجول الآن في هذه الساعة عقب إطلاق صافرات الإنذار، تقوم بالسماح لمن يملكون هذه التصاريح بالمرور ويقومون بضبط ومخالفة من لا يملكون ذلك. يعني عبد الله، وزير الإعلام أمجد العضيلة قال خلال الإيجاز الصحفي الذي تقدم به قبل قليل بأن خروقات حظر التجول ستنعكس سلبا على زيادة عدد الإصابات لا قدر الله، وأن على كل مواطن أردني اليوم مساندة جميع الأجهزة الأمنية وجميع الكوادر الطبية عبر البقاء في البيت، مؤكدا على أن حظر التجول مستمر وأن المواطن هو وحده من سيحدد انتهاء فترة حظر التجول. يعني أما فيما يخص المخالفات التي رصدت، فأكد العضيلة بأن المحال التجارية التي خالفت تعليمات حظر التجول ولم تقم بإغلاق محالها عقب إطلاق صافرات الإنذار اليوم سيتم إغلاقها بشكل تام، وأن كل فرد يثبت خروجه بغير مبرر سيتم فرض عليه غرامة مقدارها 100 دينار. يعني نحن نقول أيضا من منبرنا هذا عبد الله بأن الأردن اليوم ليس بحاجة سوى إلى جلوسك في البيت وأن تلتزم بهذه التعليمات وجميع القرارات التي تصدر من الجهات المعنية لمحاربة هذا الفيروس ولتقليل عدد الإصابات. التزامنا يعني أننا سنأخذ بيد الأردن وسنأخذ بيد الشعب الأردني إلى بر الأمان، سنحقق انتصار على انتشار هذا نعم. الفيروس. لذا الالتزام والتعاون اليوم هو ما سيضبط المشهد بخصوص انتشار هذا الفيروس. نعم، أشكرك عنود رشيدات مراسلة المملكة من العاصمة عمان على هذه الصورة، ونتمنى أن يكون هناك في المرحلة القادمة تقيد والتزام أكبر من قبل المواطنين بهذه التعليمات التي تمت صدورها، وأيضا ما يتم من إيجاز صحفي للوزراء المعنيين والحكومة فيما يخص المرحلة القادمة. الآن أنتقل إلى محافظة المفرق. مراسل المملكة أنس الحرحشة. أنس، أهلا بك. الأوضاع بشكل عام في محافظة المفرق كيف تبدو بعد انتهاء مدة السماح للمواطنين بالتسوق من الأسواق في الساعة 6 مساء؟ الآن نتحدث عن ساعة ونصف بالتحديد بعد فرض حظر التجول من جديد. الصورة بشكل كامل في محافظة المفرق كيف تبدو أنس؟ نعم عبد الله، حقيقة قبل أن أتحدث عن المفرق أود الإشارة إلى أن وزير الصحة تحدث عن رسالة من قبل أحد الممرضين للأردنيين أن يلتزموا بيوتهم، وهنا أود أن أوجه رسالة إلى كل الكوادر الطبية أن أهالي محافظة المفرق كل يوم يحملون أمانة أن ننقل لهم شكرهم وتقديرهم على هذه الجهود للممرضين والكوادر الطبية القائمة على حماية الأردنيين، بالإضافة إلى الشكر الجزيل للأجهزة الأمنية والقوات المسلحة. فيما يتعلق باليوم، حقيقة شهدنا في محافظة المفرق التزام كبير من قبل المواطنين. كان هناك بعض المخالفات القليلة جدا في صباح هذا اليوم. للحديث أكثر عن خلاصة اليوم في محافظة المفرق ينضم إلي محافظ المفرق ياسر العدوان.
سيد ياسر، يعني اليوم بدأ السماح بالعمل من 10 وحتى 6 والبيع المباشر. نتحدث عن اليوم شهدنا التزام حقيقة من أهالي محافظة المفرق. نتحدث عن اليوم، نتحدث عن بعض المخالفات إن حدثت اليوم. مساء الخير سيدي، مساء الخير لك ولكل مشاهدي قناة المملكة. كما تعلم اليوم هو اليوم الخامس لتطبيق قرار حظر التجول. سمحت الحكومة اليوم للمواطنين خلينا نقول بالتجول والتسوق وبشراء حاجياتهم والمستلزمات الرئيسية لإدامة الحياة من الساعة 10 وحتى الساعة 6. ما أود أن أنوه له هو الالتزام الكبير الذي وجدناه والوعي الكبير لدى أهالي محافظة المفرق في الامتثال لأوامر الحكومة وللتعليمات وزارة الصحة للوقاية من هذا المرض. لم يحدث هناك مخالفات تذكر كما يعني سمعنا في بعض المناطق، ولكن هي عبارة كان وجودنا لتنظيم بعض الأدوار في بعض المحلات التجارية الكبيرة التي تم تشغيلها هذا اليوم. المواطنين كانوا متعاونين جدا مع أفراد الأجهزة الأمنية ومع المسؤولين في المحافظة. كان هناك تعاون يعني لاحظناه تعاون نشكر جميع أهالي المحافظة عليه. طيب سيدي، هل كان هناك مثلا شكاوى من نقص مواد أم كانت المواد متوفرة في جميع المحال التجارية، المواد الأساسية أتحدث، علما أن محافظة المفرق هي محافظة كبيرة ومساحات شاسعة ومناطق بعيدة، هل كان يتوفر جميع السلع الأساسية؟ تقريبا سيدي كافة أنحاء المحافظة، وكما تعلم على امتدادها الكبير والواسع وهي تشكل ثاني أكبر محافظة في المملكة. تقريبا الحاجيات الأساسية كانت متوفرة بشكل تام. المخابز كانت عاملة والخبز متوفر لجميع المواطنين، ولم نشاهد اكتظاظ حتى على المخابز اليوم. المواد الأساسية تم تزويد المحلات التجارية فيها من الصباح اليوم تم التزويد قبل بدء الساعة 10 وكافة المواد موجودة والحمد لله. شكرا جزيلا محافظ المفرق ياسر عدوان، شكرا جزيلا. نعم عبد الله، إذن في محافظة المفرق اليوم شهدت التزام كبير من قبل المواطنين. بعض المخالفات القليلة جدا حقيقة تمت في هذا الصباح، بعض المخالفات من قبل أصحاب السيارات أو مرتدي السيارات تم التعامل معها من قبل الأجهزة الأمنية بكل احترافية. كان هناك دور كبير للأجهزة الأمنية في محافظة المفرق في تنظيم الأدوار على أبواب المحلات. هناك التزام كبير، نتمنى أن يتم هذا الالتزام خلال الأيام القادمة. حقيقة السلع متوفرة بحسب التصريحات الحكومية، لا داعي للتهافت على أي محل أو على أي منشآت تجارية. أيضا لم نشهد حقيقة حضور كبير على المخابز، كان أغلب الحضور على المحال التجارية والمواد التي تبيع السلع الأساسية للمواطنين. إذن نعم. محافظة المفرق اليوم بكافة مناطقها، قراها، مناطقها، شهدت التزام كبير من قبل المواطنين، وهنا نوجه شكر لأهالي محافظة المفرق على ما أبدوه من التزام خلال هذه الفترة من هذا اليوم، فترة السماح من 10 وحتى 6. وبعد الساعة 6 أيضا كان هناك التزام في حظر التجول وتطبيق قرار حظر التجول. أشكرك مراسل المملكة من محافظة المفرق، كنت معنا أنس الحرحشة. شكرا لك أنس.